يلا باص مع عباس ارمي. لا مو كلته مو ترفع. دنك دنك يا ولد دنك. واحد ارمي منه. لا حد يرمي اخويا، لا ترمي منه. دنك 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 دنك. اقول لك شنو التصوير؟ لا ترفع ايدك. لا توجه على واحد. اجرب عليه. عاش باسم عباس عاش. انت شوف التصوير مو خوش. منتصرين بعون الله. ان شاء الله. يا اخي لا تضرب صوت راس صاحبك. دير بالك. هاك يلا. يلا باسم يلا. تعال تعال لا ترمون لا ترمون هسه. اوقف شوي شوي. لا هذا حسن راسك نزل حسن. نزل راسك. هذا يرمى عرض. روح عادي روح ما يخالف روح. ارفع ايدك باسم ارفع ايدك. لا في حد يرمي. دنجم يا ولد قناص دنجم. ابو عليك. دنجم دنجم. كاف كاف. شباب اقطع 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 شباب. باسم وين باسم وين؟ كافي يلا كافي كافي. يا ولد باسم وين باسم؟ يا مستمر احنا وياهم. صدق؟ والله حتى بالرمان نصير. ذاك اليوم اجيت كنا لقدام. ايه. الشباب باسم عباس باسم اقول لك خذ الكتل فدوه. باسم ليش ما تلعب بالمنتخب بعد ما بيك حيل؟ غير تجيب وياك جاسم ليش ما جبته وياك؟ كل الحيل. شوكم نازلين مرتاحين؟ بعد خيعون. باسم مرتضى خذنا صورة خذنا صورة بعد اخيك صورة صورة بعد اخيك. والله ودي والله كم هاي القرعة يوم ونستنا. اي والله. كافي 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 يا ولد. خويا كافي. هذا كان يلعب ضد السعودية. اي والله ضد السعودية. يلا باسم يلا. يا ولد جايبين ملابس جايبين اكل وش تريدون موجود.